اليوم المكان مفاجأة، و90% من اللي ساكنين بأربيل ما يعرفوه. تعالوا وياي. هذا المكان اسمه Garden Family، موجود ب Aqua Park اللي يصير على شارع 60. صاير عبارة عن حديقة كبيرة بيها ميوزة وداير مدايرها مطاعم وكافيات. فد مكان كلش راقي وكلش مرتب. اليوم رحت على Chicken Patata. هذا المكان مختص بقطع الدجاج بالإضافة إلى البوتيتا، ويحط عليها 15 نوع صوص انت تختار بكيفك. فتت للمطعم، كان المطعم كلش حلو. هذا المنيو مالتهم، تقدر توقف الفيديو وتشوف الاسعار وتشوف شنو عندهم. بصراحة تعتبر الاسعار مالتهم مناسبة، بس تعالوا خلينا نشوف الشكل والطعم. طلبت هاي الوجبة اللي اسمها jalapeno potato، اللي هي تجي حار. حطوا لي عليها صوصات، بس قلت له انا اريد بعد. اخذت الماعون اللي برا وقلت له ايش عندك حط لي. عندهم الحلو، عندهم الحار، عندهم الحامض، وكل شيء عندهم، واغلب الصوصات من اختراعهم. حجم الماعون بالنسبة للسعر يعتبر مناسب، واني اموت على هيك سوالف هوسه.